شنو ممكن يصير اذا حطوا قرد لعبه داخل مجموعة قردة حقيقية؟ هاي التجربة سووها بس والنتيجة راح تصدمك. جابوا قرد لعبه وزرعوا بعينه كاميرا مراقبة حتى يدرسون سلوك القردة شلون راح يتعاملون وياه. فاثناء ما خلوا القرد تقربت مجموعة قردة عليه حتى يعرفون شنو هذا، يعني منين، شنو هذا الجديد. فظلوا يتحسسونه ويلعبون وياه حتى يعرفونه يتحرك لو لا. فشافوه جامد بمكانه، فقرر احد هاي القردة انه يتبناه، يعني هو يعتني بيه وياكله ويشربه. فاخذه وهو قاعد يحركه ابتلت من ايده ووقع من الشجرة. فركض عليه وهو خايف، عباله صدق تاذى. فشافه ما يتحرك، شافه ثابت بمكانه، فعبالهم مات وحسوا بذنب كلش كبير. والقردة اجتمعوا حوله وشافوه يعني ميت ما يتحرك. فالكآبة والحزن سادت داخل القفص مالتهم، وبقوا كئيبين لمدة أكثر من 10 أيام لا يأكلون ولا يشربون. وبعدين رجعت شوي شوي الحياة طبيعية، لأن حسوا بالذنب وعبالهم هم غلطانين. لين وصلنا الفيديو.